السلام عليكم خوتي، كنتمنى تكونوا في افضل الاحوال. مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اوتو ام بي 1. اليوم ان شاء الله جبنا لكم مجموعة من السيارات المستعملة للبيع بارخص الاثمنه. نبداو على بركة الله في اول سيارة اللي معنا اليوم اللي هي اوبل استرا موديل 2007، مازوت، 6 ديال الخيل، الضريبة السنوية 700 درهم. السيارة في حاله جيده، toutes options، فيها la clim، l'airbag، l'ABS، CD، MP3، Bluetooth، centralisé، زاج électrique، jantes aluminium. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 45,000 درهم اللي هي 4.5 مليون، قابلة للنقاش. وبالنسبة للسيارة كتواجد في مدينة الدار البيضاء، واللي مهتم يتواصل مع مولاها والله يسخر، والرقم ديالو غنخليه لكم صندوق الوصف. ندوزو السيارة الثانية اللي هي فورد فوكس موديل 2006، essence، 9 ديال الخيل، الضريبة السنوية 650 درهم، ال kilométrage ضربة 180,000. السيارة في حالة جيدة، toutes options، salon cuir، فيها la clim، l'airbag، l'ABS، CD، MP3، Bluetooth، centralisé، زاج électrique. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 53,000 درهم اللي هي 5.060.000 ريال، قابلة للنقاش. وبالنسبة للسيارة كتواجد في مدينة العيون، واللي مهتم يتواصل مع مولاها والله يسخر، والرقم ديالو غنخليه لكم في صندوق الوصف. ندوزو السيارة الثالثة اللي معنا اليوم اللي هي فيات اونو موديل 97، essence، 6 ديال الخيل، الضريبة السنوية 350 درهم. السيارة في حالة جيدة، اقتصادية، روايد جداد، نوامر d'origine، كلشي خالص، centralisé. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 23,000 درهم اللي هي 2.060.000 ريال، قابلة للنقاش. وبالنسبة للسيارة كتواجد في مدينة الرباط، واللي مهتم اخوتي يتواصل مع مولاها والله يسخر، والرقم ديالو غنخليه لكم في صندوق الوصف. ندوزو السيارة الرابعة اللي هي رونو ميغان موديل 2005، مازوت، 6 ديال الخيل، الضريبة السنوية 700 درهم، ال kilométrage ضربة 190,000. السيارة في حالة جيدة، toutes options، jamais accident، moteur مليح، صالون نقي، فيها la clim، l'airbag، l'ABS، CD، MP3، Bluetooth، radar de recul، centralisé، زاج électrique، jantes aluminium. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 56,000 درهم اللي هي 5.120.000 ريال، قابلة للنقاش. وبالنسبة للسيارة كتواجد في مدينة الدار البيضاء، واللي مهتم يتواصل مع مولاها والله يسخر، والرقم ديالو غنخليه لكم في صندوق الوصف. ندوزو السيارة الخامسة اللي معنا اليوم اللي هي سيتروين اكزارا موديل 2001، مازوت، 6 ديال الخيل، الضريبة السنوية 700 درهم. السيارة في حالة جيدة، فيها la clim، l'airbag، l'ABS، CD، MP3، Bluetooth، centralisé، زاج électrique. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 36,000 درهم اللي هي 3.120.000 ريال، قابلة للنقاش. وبالنسبة للسيارة كتواجد في مدينة الدار البيضاء، واللي مهتم اخوتي يتواصل مع مولاها والله يسخر، والرقم ديالو غنخليه لكم في صندوق الوصف. ندوزو السيارة الأخيرة اللي هي سيتروين بيرلينغو موديل 2007، مازوت، 7 ديال الخيل، الضريبة السنوية 700 درهم. السيارة في حالة جيدة، jamais accident، صباغة d'origine، فيها la clim، l'airbag، CD، MP3، Bluetooth، centralisé، زاج électrique. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 50,000 درهم اللي هي 5 المليون، قابلة للنقاش. وبالنسبة للسيارة كتواجد في مدينة بويزكران في إقليم قلميم، واللي مهتم أخوتي يتواصل مع مولاها والله يسخر، والرقم ديالو غنخليه لكم في صندوق الوصف.